السلام عليكم اخواني، حياكم الله. قبل بأيام التسعينات هيك، يعني بسنة التسعينات، تعرفون عندنا حلال وهاي، وبالحلال دائما يدور الخروف او الفحل الزين لحلاله، على مود حتى الطليان او الغنم يعني تطلع نوعية زينة. المهم ابوي سأل له واحد، قال له ما اكو خروف عند واحد، فحل عند واحد لغنم نريده، يكون يسمونه نجدي. يعني النجدي هو نوع من نوع العرب، يعني من نوع الغنم الخليجية. قال له يعد فلان، قبل ماكو تليفونات. قال ابوي تروح تجيب لنا الخروف من هذا الرجال عند فلان، تلقاه بيننا وبينه مسافة تقريبا 40 كيلو. المهم انا ما صدقت، ركبت السيارة وطرت شاب، رحت له قلت له ودان ابوي عليك يريد الخروف، ان شاء الله هيك 10 ايام 15 يوم ونراجع لك. قال هذا عم اخذه. شلت الفحل، الفحل كبير من هذا الغالي، حملته واجيت بالسيارة. بالدرب هاي المسافة اكو فاتحة وما مارها ابوي بعدي تو هالفاتحه، صار عندي رايش، قلت خلنا امر الفاتحة اسلم عليها حتى يقول ابوي عافية. شو ذاك الوقت اذا يقول لك ابوك عافية قاع بعد ما تشيلك. خويا وانا بالدرب وكل السيارة هيك، نزلت على الفاتحة، الفاتحة ثلاث شوادر، وانا السلام عليكم، ومريت الشوادر السلام عليكم، البقية بحياتك البقية. قعدت خويا مساك الله بالخير، مساك الله بالخير. شربت الشاي، قرأت الفاتحة وشربت الشاي. المعازيب اول ما استقبلوني مو مثل ما طلعوا وياي، يعني استقبلوني استقبال عادي، الناس واقفة الفاتحة، بس من قمت اريد امشي شو المعازيب كلها طفرت وياي، قامت. شنو السالفة؟ كلها قامت وياي، قالوا سلمنا على ابوك وسلمنا عليه كثير السلام، بس ايش دعوه هيك كلف حاله وما ليش هيك. شنو ابوي مكلف حاله؟ ليش مكلف حاله ابوي؟ ما مسوي شيء. بين شنو العملة؟ العملة لبالهم الخروف الجايبه بالسيارة واجب للفاتحه. قالوا ايش دعوه ابوك مكلف روحه وهذه وشنو ليش هيك؟ ليش مكلف روحه ابوك؟ قلت لهم والله بعد اسلم عليكم وان شاء الله هو يمركم. هاي ويا طلعت خزر سيارتي بيك اب، خزر سيارتي لان الفحل ما هو. هاي العملة شو اقول لابوي؟ يقتلني فحل مو شنه، ولك ايش جابني للفاتحه انا؟ شلون يجهدون الخروف بالسيارة ولا ببالهم؟ زين هسه اقدر اقول للفاتحه اقول لهم هذا الخروف يابا مو واجب، بعد ما درهم الشغلة. خويا جيت لاهلي وشجي وين اول زين وين اروح؟ فكرت اذب بالسيارة واشرد ادور لي ديرة، فكرت ما عندي حل. خويا صار حل، قلت اروح لامي. جيت لامي قلت لها يمه تعايلي، هاي يمه شكو؟ قلت لها يمه هاي السالفة، عزب بيتك وبيت اهلك، راح يقتلك ابوك، راح يموتك. قلت يمه كان غير تجعون، غير شو اسوي لك؟ افزع لك، شو اسوي لك؟ دور لك ديرة، هي ايش اريد؟ المدري اخويا مو انا منا ميت ومنا موتتني. رديت لسيارة اخويا، صعدت وين اروح؟ وين اروح؟ انا عندي عمي الله يرحمه، عمي اخو ابوي، هو شيخنا وهو عمي اكبر من ابوي، وابوي يسمع حكاية اخوه لو يقول له طب النار بجهنم يطب. اجيت لعمي لقيته قاعد، عمي رجال شيخ وهادي وهادي، يعني شغله ياخذها ببساطة. اجيت اخويا مخبوص، هاي ولد؟ قلت له عمي هاي السالفة. قال لي، قلت له وعلي يقتلني ابوي. قال سهلة. شنو السهلة؟ قال سهلة اشرب شاي. انا شو اشرب شاي؟ قلت عمي شو اشرب شاي؟ قال ولك سهلة. بعد ما شربنا شاي قال تعال اصعد. صعدنا بالسيارة، عمي زنقين شبعان حيل. صعدنا بالسيارة اخويا مشينا، وين رحنا؟ رحنا لراعي الخروف. راح لعمي، السلام عليكم. وعليكم السلام. قال الخروف لطيته لجاسم تبيعه؟ خوش خروف اريدنه. قال له ايه ابيعه بس سعره غالي. قال له بيش؟ قال له بهالقد. سهل. مد ايده عمي لجيبه شال الفلوس اعطاها للزلمه. هسه خلصنا من الزلمة، بعد مشكلة ابوي. اجي انا قلت لعمي الزلمة خلصنا من عنده، دفعت له فلوس الخروف، بس لكن ابوي شلون؟ قال سهلة. شنو السهلة عمي؟ رحنا اخويا، راح لهله، طاب قعد ارتجي. عمي شو ارتجيت انا هسه شو اسوي؟ قال روح لابوك قل له رحت للزلمه لقيت الخروف بايعينه وزين. اي تمام اخويا، وانا اجي لك طاير لقيت ابوك. ها ولك وين رحت؟ قلت له رحت غير الخروف اجيب انا. قال جبته؟ قلت له لا. قال ها؟ قلت له بايعينه. يلا بيها الخير، الله يرزقه. وخلص خويا من شدة الخروف قلت له المن جاي راح يموتك. قلت له اقول يلا شاقة وياك كانت كذب الخروف ما فشنو؟ قلت له كذب ما ماخذين الفاتحة. قال وين؟ قلت ابوي لقيته مبيوع. قلت خلنا نسد باكر امي تسولف لابوي. هاي قلت له لقيته مبيوع بس الشاقة وياك تريد اشوفني تحميني؟ لا بيتك وبيت امك خوفتني. قلت يذبحك انا غير لا الله وعم خلصني من عنده. هسه المن مر الفاتحة حاط لك محل سعره ما ادري بيش ورايح مر الفاتحة عود بلكت الله يقول لابوي عافية. تاليتها محتار بابوي.